لا ليميت نتاع بولينوم على بولينوم. وفاش كنحسبوا كنديروا التعويض قلنا ديما فاش كنبغيو نحسبوا لا ليميت كنديروا التعويض. فاش كنحسبوا التعويض كنلقاو فاش كنديروا التعويض كنلقاو 0 sur 0. 0 sur 0 قلنا فورم انديتيرميني. دونك اكزامبل وناخذوا هذا المثال هذا غنشرح به. واليوم غنحاول نشوف واحد الطريقه ديال التعميل اللي كنا شفناها في السانكيام. مهم ماشي كلشي شافها ولكن اللي شافها مزيان واللي ما شافهاش سي لوكازيون. سي لوكازيون باش يحاول يفهمها. هي لا ميثود دو هورنر. لا ميثود دو هورنر هي واحد التقنيه اللي راها زوينه في التعميل. دونك كنحاولوا نعملوا بها. عاود تبقى تمشي ودير لا ديفيزيون اوكليديان وكاين احتمال ديال الغلط وهذا. دونك كتمشي دير لا ميثود دو هورنر وكتخرج بسرعه صافي. دونك لا ليميت غنحاول ناخذ هذا ليكزامبل. كون اكس تون فير 3 نتاعت واحد البولينوم اللي هي 2x à la puissance 3 moins 5x à la puissance 2 moins 4x plus 3 sur x moins 3. دونك الا شفنا هاد البولينوم هادي وجينا نعوضو. دونك عوضنا هنا بثلاثة غتعطينا 27 54 ناقص 9 45 ناقص 4 دونك غتعطينا 0 وهنا 3 ناقص 3 غتعطينا 0. دونك 0 sur 0. وقلنا 0 sur 0 علاش كنديرها اونتر كيومي. هاد الكتابه ما كايناش في الرياضيات يعني فورم انديتيرميني صافي. دونك هاد لا فورم انديتيرميني غير فوا كنشوفوا لا فورم انديتيرميني وعندنا 4 ديال لي فورم انديتيرميني اللي هما قلنا 0 sur 0 ولا لانفيني sur لانفيني ولا 0 fois l'infini ولا moins l'infini plus l'infini ou l'infini moins l'infini صافي. دونك هادو لي 4 فورم انديتيرميني. اون فوا تلقاوهم خصنا نتصرفوا. دونك التصرف اللي غنديرو هنا غنفكروا في لي تكنيك سوا نضربوا في الكونجوغي سوا نعملوا دونك في هذه الحاله هذه كاين عندنا التعميل لا تكنيك ديال الفاكتوريزاسيون. دونك غنحاول نفاكتوريزي هذا التعبير هذا. دونك انا شنو عندي اكس هنا عوضنا ردوا معايا البال. فاش عوضت هنا اكس بثلاثة فاش حسبت هذا التعبير هذا كامل عطاني زيرو ياك. يعني ان هذا البولينوم هذه راه الغاسين ديالها هو 3 يعني بي دو 3 الا كانت هذه سميتها بي دو اكس بي دو 3 كيساوي لنا 0. دونك هذيك 3 راه غاسين. هادشي قريناه في السانكيام اني مزيان. دونك حد الان مازال ما قلت والو. انا اش غادي ندير غنحاول نفاكتوريزي هاد ليكسبرسيون. غنحاول نفاكتوريزي هاد ليكسبرسيون باش باكس موان 3 لان 3 هي لا غاسين ديال هاد البولينوم هذا مزيان. دونك غنشد هاد 2x à la puissance 3 moins 5x au carré moins 4x plus 3. خصني نشوفها شحال كتساوي. قلنا خصنا نفاكتوريزيوها باش غادي نديرو لا فاكتوريزاسيون بار x موان هذاك الشيء اللي كتقول ليه x يعني غتفاكتوريزا باش x موان 3. وهنا هذا التعبير هذا هو اللي غادي نقلبوا عليه وغادي نقلبوا عليه باش بلا ميثود دو هورنر. لا ميثود دو هورنر مزيان بالعربيه تيقول لها هورنر طريقه هورنر صافي. دونك هاد الميثود دو هورنر الطريقه اللي راها بسيطه جدا هي عباره عن جدول. دونك غنحاول هذه ميثود دو هورنر باردون. هاد لا ميثود اش كتقول لي نكتب هاد الحدود ديالي. الحدود ديال هاد لي بولينوم هاد البولينوم هذا 2x au cube moins 5x au carré moins 4x plus 3 مزيان حتى لهنا مزيان. غنحاول نصايب واحد الجدول وغنعزل كل حد بوحدو. هذا الجدول غيكونوا فيه 3 ديال لي ليني ولي كولون. شكون اللي كيحكم في هاد لي كولون باردون لي كولون تيحكم فيهم لو نومبر ديال لي تيرم اللي عندي. دونك ها الكولون 1 2 3 دونك عندي 4 كولون و 3 لين وغنزيد هنا واحد سيلول واحد الخليه هنا. دونك شنو غيبقى ليا مزيان. مشي معايا دابا باش تسيروا معايا بشويه راه غير هذا الاول هذا من بعد غتعودوا على هاد لا تكنيك غتبقى تجيكم ساهله الفاكتوريزاسيون.
راه الفاكتوريزاسيون راه ماشي بالضروري دير لا ميثود دورنر، هذه غير تقنيه من التقنيات. راه تقدر دير دير لا ديفيزيون اوكليديان. دونك لا ديفيزيون اوكليديان كلشي كيعرف يديرها، وكاين احتمال ديال انه تقدر تغلطوا هذا. دونك حنا كنوريوك طريقه واحده اخرى. دونك حاول تتقن اي وحده فهادو، لانه فاش كتحسب لا ليميت ما كيهمناش الطريقه باش جبتي التعميل، باش فاكتوريزيتي. المهم عندي خصني نلقى هاد الاكسبرسيون هذا صافي. دونك هنا شنو كنحط هذاك العدد اللي فاكتوريزيت به اللي هو 3. يعني هذا العدد اللي كتقول ليه اكس هو نحطو هنا. وهنا اشنو كنحط؟ هنا اشنو كنحط هاد لي فاكتور اللي لاصقين في هاد الكوفيسيون اللي لاصقين في الاكس. دونك بحال بالنسبه لاكس 3 اكس او كوب لاصقه 2، بالنسبه للاكس او كاري لاصقه موان 5، بالنسبه لاكس لاصقه موان 4، وبالنسبه لهنا كاينه 3. مزيان، ردوا معايا مزيان البال. ندير هاد الشيما باش تعقلوا عليها. هنا كنديروا لا مولتيبليكاسيون، ومن هنا لهنا كنديروا لا سوم. مزيان. مزيان، لا مولتيبليكاسيون لا سوم. اشنو قصد بلا مولتيبليكاسيون لا سوم؟ دونك دائما فاش كنبغي نبدا هاد لا ميثود كنبداو بزيرو، دائما غنبداو هنا بزيرو. شوش غادي نقول؟ غادي من هنا لهنا شنو درت هنا في السهم؟ بلس 2 بلس 0 ايكالا 2. مزيان، باش ننتقل لهنا خصني نمشي من هنا لهنا. 3 فوا 2 صافي 6. انا نكتب 6، ومن هنا لهنا كندير لا سوم. موان 5 بلس 6 هي 1. عاوتاني 3 فوا 1 ها 3. عاوتاني موان 3 بلس، دونك فاش كنمشي من الفوق لتحت كندير بلس، وفاش كنمشي مايل من هنا لهنا اولا من هنا لهنا كندير لا مولتيبليكاسيون. دونك انا غندير 3 فوا 1 عطاتني 3، وغندير 4 موان 4 بلس 3 اللي هي موان 1. عاوتاني 3 فوا موان 1 هي موان 3، ولا سوم 3 موان 3 هي 0. صافي سالينا، صافي وصلتي للمرحله الاخيره. دونك هاد الكوفيسيون لقيناهم. اذا غنرجع لهاد الاكسبرسيون هذا غنعاود نكتبو اللي هي راه مني غتضبط هاد الطريقه تبقى ديرها بزربه، غتبقى تسراب فيها، غير خصك تديرها وتعاود تكررها وتعاود تكررها باش تضبط لا ميثود. صافي. بلس 3 ايتيغال قلنا اكس موان 3. وهنا كاين عندنا واحد ليكسبرسيون، هاد ليكسبرسيون ها لي كوفيسيون ديالو. بدينا هنا باكس، عندنا حنا البولينوم اكس على بويسونس 3، هنا خصني نبدا باكس على بويسونس 2. غناخذ الكوفيسيون 2 ها هو، ها الكوفيسيون 2، وغادي نلصقو ماشي في اكس على بويسونس 3 حيت خرجت واحد الاكس، غنلصقو في ناقص واحد اكس على بويسونس 2. عاوتاني هاد الكوفيسيون 1 اللي هو بلس 1 ها هو الكوفيسيون 1. فاش غنلصقو الدرجه اللي جايه مور هذا، دونك هذا كانت فيه اكس او بويسونس 2 غيولي هنا اكس. عاوتاني عندي الموان 1 غادي تلصق موان 1 فاش اكس على بويسونس 0. وشنو هي اكس على بويسونس 0؟ هي واحد ناقص واحد في واحد، وهاد الزيرو زائد زيرو ها هو نديروه. مزيان، دونك حنا ما نحتاجوش كاع نديرو هاد الزيرو هذا صافي. فوالا، دونك هنا لقيت البولينوم، الفاكتوريزاسيون ديال هاد البولينوم. دابا نرجع لا ليميت ديالي. دونك لا ليميت quand x tend vers 3 dial 2x au cube moins 5x au carré moins 4x plus 3 sur x moins 3. صافي دابا ملي فاكتوريزيت الفاكتوريزاسيون كتعاونني في الكالكول ديال لا ليميت. دونك quand x tend vers 3 انا نحط ليكسبرسيون فاكتوريزي، هذا التعبير اللي معمل اللي هو x moins 3 facteur 2x au carré plus 1x ما عرفتش نكتبو 1x plus x moins 1 sur divisé par x moins 3. انا غادي نسامبليفي ب x moins 3. اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا لا ليميت ديال 2x au carré plus x moins 1 quand x tend vers 3. صافي دابا بقى ليا غير التعويض. دونك ملي غنعوض انا ب 3 تعطيني 9 fois 2 صافي 18 plus 3 moins 1. Donc 18 plus 3 moins 1 ça fait 2. 18 plus 2 هي 20. وهنا لقيت لا ليميت ديالي. الطريقه جد مهمه وكي غنقول يعني مفيده وكتنفعنا في التعميل. دونك غنحاول في لا فيديو المقبله ان شاء الله غنحاول ندير لكم اون
تكنيك اللي نقدروا نفاكتوريزيو بها. دونك قد ما كثرنا لي تكنيك قد ما مزيان. صافي، يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.